تعرف عمر تقلد لنا الشيخ عبد الباسط عبد الصمد؟ ممكن. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ممكن يا عمر تقلد لنا الشيخ محمود الشحات؟ ممكن. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. جميل والله. ممكن يا عمر تعرف تقلد لنا الشيخ محمد يحيى الشراوي؟ ممكن. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى. ممكن يا عمر تقلد لنا الشيخ حجاج الهنداوي؟ ممكن. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. ممكن يا عمر تقلد لنا الشيخ خضر أحمد مصطفى؟ ممكن. لا إله إلا الله. جميل والله. ممكن تقلد لنا الشيخ عبد الناصر حرق؟ ممكن. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. ممكن يا عمر تقلد لنا الشيخ فتحي موسى؟ ممكن. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد فبشر عباد فبشر عباد. جميل والله. ممكن تقلد لنا الشيخ فرج الله الشاذلي؟ ممكن. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ممكن يا عمر تقلد لنا الشيخ شعبان الصياد؟ ممكن. أفلا
ممكن عمر تقلد لنا الشيخ محمد الخولي؟ ممكن. زيتونة